عندما يدعو الله تعالى المؤمنين في القرآن الكريم، غالبا ما يكون دعوته مرتبطة بتحقيق إيمانهم اللفظي، وذلك لأن الإيمان اللفظي بدون عمل لا قيمة له في الإسلام. فالأعمال هي الدليل والبرهان المطلوب لنيل الثواب والرحمة في الدنيا والآخرة. وكما أن الشجرة المثمرة لا تنفع إلا بإثمارها، فكذلك الإيمان لا ينفع إلا بالأعمال الصالحة. وفي هذه الحالة يدعو الله تعالى المؤمنين إلى تقدير الآثار السلبية للخمر ليتجنبوها باختيارهم، إذ لم تكن محرمة في هذه المرحلة من الوحي الإلهي. سورة النساء الآية 43: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. وقد نسخت هذه الآية فيما بعد بآية أخرى تحرم المسكرات. النسخ هو العملية التي يتم من خلالها استبدال أمر أو نهي بعد فترة من الزمن بأمر أو نهي آخر. استخدم الله تعالى هذه التقنية ليسهل على الإنسان الانتقال من حالة عدم الإسلام إلى حالة الإسلام القوي. فإذا طبقت جميع الأوامر والنواهي دفعة واحدة، أصبحت هذه العملية صعبة. ولهذا السبب لم يحرم الخمر فورا في الإسلام، إذ كان الإقلاع عنه في لحظة عسيرا على معظم متعاطيه، بل حرم على مراحل. سورة البقرة الآية 219: يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. وسورة النساء الآية 43: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. وأخيرا سورة المائدة الآية 90: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يتبنى الأطباء هذه العملية أيضا، فلا يصفون جرعات الأدوية كاملة فورا، بل يزيدونها تدريجيا ليعتاد عليها المرضى. كانت هذه الاستراتيجية في الواقع نعمة ورحمة عظيمة من الله تعالى، إذ لو نزلت جميع الأوامر والنواهي دفعة واحدة في بداية الوحي، لرفضها عدد لا يحصى من الذين اعتنقوا الإسلام. وكما يشير الجزء الأخير من هذه الآية، فمع أن الله تعالى لا شك في قدرته على ذلك، إلا أنه اختار طريق اليسر والرحمة للناس. سورة النساء الآية 43: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. إن دعوة المسلمين إلى التأمل في الآثار السلبية للخمر قبل تحريمه تدل على أن الإسلام دين تفكير لا تقليد أعم. من يفكر في أحوال الدنيا وما يواجهه، ويتأمل باستمرار إن كانت هذه الأمور تؤدي إلى راحة البال أم لا، سيدرك ما ينبغي عليه فعله في الدنيا وما ينبغي عليه تجنبه. كما أن التأمل في النفس من خلال دراسة الأدلة والبراهين الواضحة التي تثبت صدق الإسلام في تعاليمه يقود إلى إيمان راسخ. فالإيمان الراسخ ضروري للثبات على طاعة الله تعالى مهما كانت الظروف في السراء والضراء. ويكتسب الإنسان إيمانا راسخا بتعلم الآيات والتعاليم الواضحة في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بها. فهذه التعاليم تكشف أن طاعة الله تعالى خالصة، تبعث على راحة البال في الدنيا والآخرة. أما من يتجاهل تعاليم الإسلام فيضعف إيمانه. هؤلاء الأفراد ينقادون بسهولة لشهواتهم، غافلين عن أن التخلي عن تلك الشهوات لطاعة الله تعالى يؤدي في النهاية إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. لذلك من الضروري بناء اليقين في الإيمان من خلال اكتساب المعرفة الإسلامية وتطبيقها، وضمان الالتزام الدائم بطاعة الله تعالى. تتضمن هذه الرحلة حسن استغلال النعم الممنوحة كما ورد في التعاليم الإسلامية، وبذلك يمكن للمرء أن يحقق شعورا بالسلام والوئام في حالتيه النفسية والجسدية، ويشجعه على وضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح. سورة النساء الآية 43: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنب إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا. تشير هذه الآية إلى وجوب أداء الرجال صلاتهم في المسجد مع الجماعة.
ويشير القرآن الكريم إلى أهمية أداء الصلوات المفروضة جماعة في المسجد. سورة البقرة الآية 43: واركعوا مع الراكعين. بناء على تعاليم هذه الآية وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فقد اعتبر العديد من العلماء المحترمين صلاة الجماعة واجبة على الرجال المسلمين. على سبيل المثال، يحذر حديث مسجل في سنن أبي داود رقم 550 من أن المسلمين الذين يهملون صلاتهم المفروضة في المسجد جماعة كانوا ينظر إليهم على أنهم منافقون من قبل الصحابة رضوان الله عليهم. علاوة على ذلك، حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عواقب وخيمة، قائلا إنه سيفكر في حرق بيوت الرجال الذين فاتتهم صلاتهم في المسجد دون سبب وجيه. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 1482. لذلك من الضروري لمن يستطيع أداء هذا الواجب المهم أن يفعل ذلك، وألا يخدع نفسه بالاعتقاد بأن أداء أعمال صالحة أخرى مثل المساعدة في الأعمال المنزلية هو بديل. مع أن رعاية الأسرة أمر مستحب كما ورد في حديث صحيح البخاري رقم 676، إلا أنه من الضروري الحفاظ على ترتيب أولويات سنن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وعدم تغيير أهميتها بناء على رغبات شخصية. فمن يفعل ذلك ينحرف عن تعاليمه ويتبع أهوائه الشخصية حتى في الأعمال الصالحة. والجدير بالذكر أن الحديث نفسه المذكور سابقا يؤكد أن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم كان إذا حان وقت الصلاة المفروضة ذهب إلى المسجد فورا. سورة النساء الآية 43: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء. من الأمور التي يلاحظها المرء عند دراسة القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الصريح منها لا يناقش مباشرة، بل يلم إليه حياء. فالحياء من سنن الله تعالى بحسب قدره، وينبغي للإنسان أن يتحلى بالحياء بقدر خلقه، كما فعل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في حديث رواه الترمذي برقم 2458 أكد النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن الحياء من الله تعالى يشمل حفظ الرأس وما فيه، وحفظ البطن وما فيه، وكثرة التفكير في الموت. وختم حديثه بأن على من أراد الآخرة أن يدع زينة الدنيا. يوضح هذا الحديث أن الحياء يتجاوز مجرد الملابس، فهو يتخلل جميع جوانب حياة المرء. تشمل حماية الرأس، حماية اللسان والعينين والأذنين، وحتى الأفكار من المآثم والسفاسف. إن تجنب الأمور التافهة أمر بالغ الأهمية، لأنها غالبا ما تؤدي إلى الندم يوم القيامة، وقد تكون بمثابة الخطوات الأولى لارتكاب الخطايا. حتى لو ظن المرء أنه يستطيع إخفاء كلماته وبصره عن الآخرين، فلن يتمكن من إخفاء ذلك عن الله تعالى. وبالتالي فإن حماية هذه الأعضاء تدل على الحياء الحقيقي. بالإضافة إلى ذلك، فإن حماية المعدة تتضمن تجنب الأموال والطعام المحرم، لأن الانغماس فيها قد يؤدي إلى رفض الأعمال الصالحة، كما هو مبين في حديث من صحيح مسلم رقم 2342. وكما أن النوايا تشكل الأساس الباطني للإسلام، فإن الأساس الظاهري للإسلام يكمن في كسب الحلال واستخدامه. الحياء من الله تعالى يتضمن أيضا تذكر الموت باستمرار. هذا التذكر بالغ الأهمية، لأنه يلهم الالتزام الصادق بطاعة الله واجتناب المعاصي، فلا يدري المرء متى يحين أجله. وهو يذكرنا بأن هذه الدنيا ليست داره الأخيرة، وأنه سينتقل منها لا محالة. إن تذكر هذا يشجع المرء على الاستعداد لمصيره الأخير، الآخرة. يتطلب هذا الاستعداد استخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح، كما ورد في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في المقابل، من يتجنب التفكير في الموت يهمل الاستعداد لرحلته الحتمية إلى الآخرة، فيركز كل جهوده على طلب اللذة وتجميل حياته في الدنيا. قد يؤدي هذا التفكير إلى نسيان الله تعالى وأهمية طاعته الصادقة، مما يؤدي في النهاية إلى صعوبات في الدنيا والآخرة.
سورة طه الآية 124. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. في نهاية المطاف فإن التواضع لله تعالى يعني تقديم الآخرة على مشاغل الدنيا، ومن الضروري إدراك أن هذا يشمل استغلال الموارد المادية لتلبية الحاجات الشخصية والتبعية مع تجنب الإسراف والتبذير، فهذه الصفات لا يحبها الله تعالى. سورة الأعراف الآية 31. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. التركيز على الآخرة يعني استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، بدلاً من مجرد السعي وراء إشباع رغباتهم الشخصية. من يتبنى هذا النهج سيحظى بالسلام والنجاح الحقيقيين في الدنيا والآخرة من خلال تحقيق حالة نفسية وجسدية متوازنة، ووضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح. سورة النحل الآية 97. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. كعادته يرخص الله تعالى من لا يستطيع أداء فرائضه، فالإسلام دين ومنهج حياة مصم لطبيعة البشر مراعيا حدودهم وضعفهم. سورة النساء الآية 43. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتوضؤوا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. بفضل هذه التنازلات أصبح كل إنسان قادرا على أداء واجباته، بل وحتى على تجاوز أي ابتلاءات قد يتعرض لها في الدنيا. سورة البقرة الآية 286. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لذلك لا عذر للإنسان إذا قصر في طاعة الله تعالى بإخلاص. يجب على المرء أن يتخلى عن الكسل في ادعاء بذل قصارى جهده، بينما هو في الواقع لا يبذل قصارى جهده. لو فعل ذلك لأتم بلا شك جميع ما يتوقع منه بنجاح. لذلك يجب على المرء أن يتحلى بالموقف الصحيح، إذ سيحاسب في الدنيا والآخرة ولن تقبل منه أي أعذار. بما أن الكمال ليس مطلوبا من الناس، سواء عملوا بتنازلات دينية أو تبوا توبة نصوحا بعد تقصيرهم في أداء واجبهم، فإن باب المغفرة مفتوح دائما حتى الممات. سورة النساء الآية 43. إن الله كان عفويا غفورا. التوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى، ومن ظلم ما لم يفض ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى مثل هذه المعصية أو ما شابهها، وأن يصلح ما انتهكه من حقوق تجاه الله تعالى والعباد. وعليه أن يداوم على طاعة الله تعالى بإخلاص، مستخدما نعمه التي أنعم بها عليه على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. بعد أن أوضح الله تعالى جانبا من آداب السلوك الإلهي التي وهبها للبشرية والتي تقودهم إلى الطمأنينة في الدنيا والآخرة، حذرهم من الانسياق وراء آداب السلوك التي لا تؤدي إلا إلى الضلال والضيق والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 44. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويتمنون لو تضلون السبيل. تخلى بعض علماء أهل الكتاب عن قواعد السلوك الإلهي التي منحت لهم، وتعمدوا تحريف تعاليمهم الإلهية، فابتكروا قواعد سلوك خاصة بهم سعيا وراء مكاسب دنيوية كالقيادة والمال. ولأنهم كانوا لا يهتمون إلا بإشباع شهواتهم الدنيوية كالبهائم، فقد شجعوا الآخرين على فعل الشيء نفسه حتى لا ينتقدوا على سلوكهم، فالجميع يتصرفون على نفس المنوال. سورة النساء الآية 44. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة. مع أنه لا يمكن تحريره، إلا أن القرآن الكريم يمكن أن يساء تفسيره لتحقيق أمور دنيوية كالقيادة والثروة. يجب على المرء أن يتجنب اتباع خطى علماء أهل الكتاب، لأنه لا يؤدي إلا إلى المتاعب في العالمين. ستصبح الأشياء الدنيوية التي يحصل عليها المرء بهذه الطريقة مصدرا للتوتر والمتاعب والبؤس له في كلا العالمين. في الواقع
حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا الشخص من النار في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 253. وبما أن هذا الشخص يضل الآخرين بتفسير خاطئ لتعاليم القرآن الكريم، فإن خطاياه ستزداد وفقا لعدد الناس الذين يتبعون تفسيراته. وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2674. سورة النساء الآية 44. وتتمنى أن تضيع الطريق. يمكن للمرء أن يتجنب تضليل الآخرين بتجنب تقليدهم الأعمى، بل عليه أن يسعى جاهدا لتقييم كل موقف وفقا للمعرفة والدليل قبل اتخاذ قرار بشأن التصرف من عدمه. وقد منح الله تعالى الناس العقل السليم والذكاء لهذا السبب. حتى اتباع التعاليم الإسلامية دون وعي قد انتقده الإسلام، لأن الله تعالى يريد من الناس تقييم التعاليم الإسلامية بعقل منفتح واتباعها بفهم وبصيرة. سورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. والسورة 34 سبأ الآية 46. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. لذلك يجب على المرء تجنب التقليد الأعمى للآخرين حتى لو كان الرأي السائد، بل استخدام عقله وحكمته لتقييم كل موقف بناء على المعرفة والدليل قبل اتخاذ القرار. من يتصرف بهذه الطريقة يكون أقدر على اتخاذ القرارات الصائبة في أمور دينه ودنياه. علاوة على ذلك، يحث الإسلام الأفراد على إتقان رغباتهم واستغلال النعم التي وهبهم إياها على الوجه الصحيح كما هو موضح في تعاليم الإسلام. ويهدف هذا التوجيه إلى تعزيز راحة البال في الدنيا والآخرة. ولذلك غالبا ما ينتقد من يعطون الأولوية للسعي وراء ملذات الدنيا المسلمين الذين يسعون إلى طاعة الله تعالى. سورة النساء الآية 44. وتتمنى أن تضيع الطريق. عندما يختار المرء مسارا مختلفا عن من حوله، قد يؤدي ذلك إلى شعوره بعدم الأمان تجاه خياراته الحياتية، وقد يشعر بالقلق من حسن استغلال النعم التي وهبت له، خاصة عند مواجهة انتقادات لالتزامه بطاعة الله تعالى. وللأسف غالبا ما تنبع هذه السلبية من عائلته. علاوة على ذلك، يميل المجتمع المتأثر بوسائل التواصل الاجتماعي والموضة والأعراف الثقافية السائدة إلى الاستخفاف بمن يسعون للعيش وفقا للمبادئ الإسلامية. وينبع هذا الاستياء من القلق من أن الالتزام الحقيقي بالإسلام قد يعيق قدرتهم على اكتساب الثروة والنفوذ. فالصناعات التي ينتقدها الإسلام مثل صناعة الكحول والترفيه تعمل بنشاط على ردع الناس عن اعتناق الإسلام وتثبيط المسلمين عن الالتزام بدينهم. وهذا سبب رئيسي لانتشار الصورة السلبية للإسلام عبر مختلف المنصات. في نهاية المطاف، عندما يلتزم شخص ما بالتعاليم الإسلامية التي تدعو إلى ضبط النفس والاستخدام الأمثل للنعم التي وهبت له، قد يشعر من يفضلون السعي وراء شهواتهم الجامحة بالتهديد. وقد يؤدي هذا إلى محاولة ثم الآخرين عن اعتناق الإسلام أو ممارسة مبادئه، سعياً إلى تعزيز نمط حياة أكثر متعة. وكثيراً ما تنتقد جوانب محددة من الإسلام مثل قواعد اللباس للمرأة. ومن السهل إدراك أن اعتراضاتهم تنبع من إشكالية أعمق في رسالة الإسلام الداعية إلى ضبط النفس. فعلى سبيل المثال، يهاجمون قواعد اللباس الإسلامية متجاهلين ضوابط مماثلة في مهن مثل إنفاذ القانون والجيش والرعاية الصحية والتعليم. يكشف هذا النقد الانتقائي عن ضعف في حججهم. في الواقع، إن التناقض بين القيم الإسلامية وخياراتهم في الحياة هو ما يشعرهم بعدم الارتياح ويدفعهم إلى تقديم انتقادات غير مبررة للإسلام. سورة النساء الآية 44. وتتمنى أن تضيع الطريق. ولأن الله تعالى وحده يعلم كل شيء بما في ذلك كيد أعداء الإسلام، فهو الذي يعطي مفاتيح الهداية والنجاة من ضلال الآخرين. سورة النساء
الآية 44. والله أعلم بعدوكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. لا ينال العافية من الضلال إلا من أخلص طاعة الله تعالى، وهذا يعني حسن استغلال النعم الممنوحة كما وردت في التعاليم الإسلامية، وهذا يضمن له حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح، ويستعد جيدا للحساب يوم القيامة. وهذا السلوك يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من جهة أخرى، فإن من يصر على معصية الله تعالى مسيئا استخدام النعم التي وهبت له لن ينال الحماية الإلهية من الضلال، بل سيصاب بحالة نفسية وجسدية غير متوازنة، وسيسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته، ولن يعد العدة الكافية لحسابه يوم القيامة، وبالتالي سيؤدي سلوكه إلى التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى وإن كان يتمتع برفاهية الدنيا. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. وسورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. من الضروري أن يعتنق الأفراد التعاليم الإسلامية ويعملوا بها بصدق، حتى لو تعارضت مع رغباتهم الشخصية. وكما يتبع المريض الحكيم نصيحة طبيبه حرصا على صحته، حتى لو تعلق الأمر بأدوية غير مستساغة وحمية غذائية صارمة، فكذلك ينبغي على المرء الالتزام بمبادئ الإسلام. يؤدي التزام المريض الحكيم إلى تحسين صحته العقلية والجسدية، وبالمثل فإن من يعتنق التعاليم الإسلامية سيجني فوائد جمة في صحته العقلية والجسدية، وذلك لأن الله تعالى يملك الحكمة المطلقة لمساعدة الأفراد على تحقيق السلام النفسي والجسدي، وكذلك وضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياتهم. وبينما قطع المجتمع شوطا كبيرا في فهم الطبيعة البشرية من خلال البحث، فإن معرفته تقصر في مواجهة كل تحدي قد يواجهه المرء. فالبصيرة البشرية لا تحمي المرء من جميع أنواع التوتر أو تساعده على ترتيب كل شيء وكل شخص في حياته بشكل صحيح، بسبب القيود والتحيزات المتأصلة. الله تعالى وحده يملك المعرفة الشاملة اللازمة لذلك، والتي أنزلها على البشرية من خلال القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ويتضح الفرق بين من يستغل النعم التي وهبت لهم على الوجه الصحيح وفقا للتعاليم الإسلامية، ومن لا يستغلها لمن يراقب الآخرين بعقل منفتح وغير متحيز. يثق كثير من المرضى بأطبائهم دون فهم كامل للعلم الكامن وراء علاجاتهم. في المقابل، يشجع الله تعالى على التأمل في تعاليم الإسلام حتى يتمكن المرء من إدراك تأثيرها الإيجابي بصدق. وبدلا من المطالبة بالإيمان الأعم، يدعو الناس إلى تقدير صدق هذه التعاليم من خلال الأدلة الواضحة. ومع ذلك، تتطلب هذه الرحلة عقلا منفتحا ومنظورا محايدا عند استكشاف مبادئ الإسلام. سورة يوسف الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية، دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لا يمنح الطمأنينة إلا لمن أحسن استعمال نعمه. سورة النساء الآية 45. والله أعلم بعدوكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. ثم يحذر الله تعالى المسلمين من اتباع خطى أهل الكتاب الذين بدلوا إيمانهم بالكفر عمدا، وقد فعلوا ذلك رغبة منهم في إفساد النعم التي وهبوا بها، ولم يهتموا إلا بنيل دنياهم كالرئاسة والمال. سورة النساء الآية 46. ومن اليهود من
أول ما تجدر الإشارة إليه هو أن هذه الآية توضح أن ليس كل أهل الكتاب سلكوا هذا النهج، فكثير منهم أطاع الله تعالى بإخلاص، وهذا يعني استخدام النعم الممنوحة فيما يرضيه كما بينه التعاليم الإلهية. وهذا يدل على أهمية عدم الحكم على جماعة بأكملها بناء على أفعال بعض أفرادها، لأن ذلك غالبا ما يؤدي إلى التمييز كالعنصرية. سورة النساء الآية 46. ومن اليهود من يحفو الكلم عن مواضعه. وهذا يتضمن تحريفا متعمدا للتعاليم الإلهية من أجل مكاسب دنيوية كالقيادة والمال. سورة النساء الآية 46. ومن الذين هدوا من يحرف الكلم عن مواضعه ويقول سمعنا وعصينا. السمع والمعصية هما قبول الإيمان لفظا دون تحقيقه عملا، وهذا يشمل أيضا معرفة الفرق بين طاعة الله تعالى ومعصيته، مع اختيار المعصية عمدا بإساءة استعمال النعم الممنوحة. سورة النساء الآية 46. الذين يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمعوا ولا تسمعوا ورأينا يلوون ألسنتهم. كان بعض علماء أهل الكتاب يتعمدون تحريف الألفاظ لانتقاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم علنا، مدعين براءة أقوالهم، كما أن سلوكهم شوه التعاليم الإلهية التي أنزلت عليهم، مما ثبط همة كثير من الناس عن طاعة الله تعالى، إذ صوروا دينا ظالما جائرا. سورة النساء الآية 46. الذين يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمعوا ولا تسمعوا ورأينا يلوون ألسنتهم ويطعنون في الدين. ثم يحذر الله تعالى المسلمين من اتباعهم، بل يتخذوا الموقف الصحيح لينعموا بالطمأنينة في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 46. ولو قالوا سمعنا وأطعنا. هذا يوضح أن الإقرار اللفظي بالإيمان لا قيمة له إلا إذا دعم بأفعال طاعة عملية. تتضمن هذه الطاعة استخدام النعم الممنوحة على النحو الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. بالإضافة إلى ذلك، تشير هذه الآية إلى أهمية سماع المعرفة الإلهية بشكل صحيح حتى تؤدي إلى أفعال طاعة عملية. يتضمن السمع الصحيح التركيز عند تعلم المعرفة الإسلامية حتى تسمع المعلومات وتفهم. يجب عليهم التأمل في المعرفة وتقدير كيفية ارتباطها بأفعالهم السابقة. يجب عليهم التفكير في كيفية تحقيق المعرفة التي نوقشت في المستقبل وتطبيقها بإخلاص في حياتهم. سورة النساء الآية 46. ولو قالوا سمعنا وأطعنا وانظرنا لكان خيرا لهم وأحسن. من لا يتبع هذه الخطوات لم يسمع التعاليم الإلهية بشكل صحيح، وبالتالي لن يطبقها في حياته. إن عدم الاستماع الصحيح للمعرفة الإسلامية سبب رئيسي لعدم تغيير المسلمين الذين يتلقون المعرفة الإسلامية، كالمحاضرات مثلا، سلوكهم أو أفعالهم إطلاقا، إذ يعتقدون خطأ أن مجرد الاستماع إلى المعرفة الإسلامية كاف لمرضاة الله تعالى، حتى لو لم تكن لديهم نية تطبيقها في حياتهم. يحذر الله تعالى الناس من تحريف التعاليم الإلهية عمدا سعيا وراء منافع دنيوية، وعدم تحقيق النطق بالإيمان بالأعمال، مما يؤدي إلى الكفر. سورة النساء الآية 46. ولكن لعنهم الله بكفرهم. لأن من يصر على معصية الله تعالى بإساءة استعمال النعم التي أنعم بها عليه يسمم إيمانه، وقد يموت نتيجة لذلك. سورة النساء الآية 46. ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. من المهم إدراك أن الإيمان أشبه بنبتة تحتاج إلى رعاية واهتمام لتزدهر. فكما أن النبتة التي لا تتغذى كضوء الشمس تذبل وتموت، كذلك إيمان الإنسان قد يضعف ويموت إذا لم يدعم بفاعلية بأعمال الطاعة، وهذه هي الخسارة الكبرى. سورة النساء الآية 46. ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وقد يكون المراد بالقلة أيضا قلة من علماء أهل الكتاب الذين أطاعوا الله تعالى بإخلاص قبل الإسلام وبعده، مثل عبد الله بن سلام رضي الله عنه. ثم يحذر الله تعالى أهل الكتاب من اتباع علمائهم الضالين. سورة النساء الآية 47.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما أنزلنا إليكم. كما ذكرنا سابقا، يجب على المرء أن يتجنب انحرافه عن الطريق الصحيح من خلال تجنب تقليده الأعمى. يجب على المرء أن يتجنب السلوك كالقطيع، وأن يستخدم ما وهبه الله من عقل وحكمة لدراسة الأدلة والبراهين الجلية الواردة في التعاليم الإسلامية، ليتمكن من تقدير صدق الإسلام بنفسه. بغض النظر عن العقيدة التي يتبعها المرء، عليه أن يدرس تعاليم دينه ليتأكد من صحتها، ويتجنب تقليد علمائه ووعاظه. سورة يوسف، الآية 108. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. لما كان علماء أهل الكتاب خبراء في الكتب السماوية، فقد كانوا على دراية بمؤلف القرآن الكريم الله تعالى، ولذلك عرفوا بسهولة أصوله الإلهية. ولما كان كل من القرآن الكريم والنبي محمد صلى الله عليه وسلم مذكورا في كتبهم السماوية، فلم يكن ذلك مبررا لرفضهم الإسلام. سورة الأنعام، الآية 20. الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه القرآن الكريم كما يعرفون أبناءهم. وسورة البقرة، الآية 146. الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. وسورة النساء، الآية 47. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما أنزلنا مصدقا لما معكم. علاوة على ذلك، أكد القرآن الكريم التعاليم الصحيحة غير المحرفة للكتب السماوية السابقة، وصح التعاليم المحرفة. وبما أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يدرس الكتب السماوية السابقة، وهو أمر لم ينكره أهل الكتاب ولا غير المسلمين في مكة، فلا يمكن أن يكون قد علم بالتعاليم المحرفة أو غير المحرفة للكتب السماوية، مما يعد دليلا إضافيا على المصدر الإلهي للقرآن الكريم. سورة العنكبوت، الآية 48. السورة 29. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطو بيمينك إذا لارتاب المفسدون. حذر الله تعالى أهل الكتاب من أنهم إن أصروا على رفض تعاليم الإسلام وتجاهلها، فإن سلوكهم هذا سيغلق قلوبهم، ولن يتمكنوا من إدراك الهدى والعمل به. سورة النساء، الآية 47. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما أنزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها. بحسب حديث مدون في سنن ابن ماجه رقم 4244، فإن كل ذنب يرتكبه الإنسان ينقش على قلبه ظلمة سوداء، ومع تراكم الذنوب تغلف هذه الظلمة قلبه، فتعيق قدرته على إدراك الهداية الحقة والالتزام بها في هذه الحياة. سورة المطففين، الآية 14. كلا بل رزت قلوبهم بما كانوا يكسبون. انتهكت جماعة من بني إسرائيل حرمة يوم السبت، وهو يوم منع فيه من بين أمور أخرى من الصيد، فلجأوا إلى أساليب مضلة لتجنب احترام السبت، فنصبوا الشباك والحبال وأحواضا مائية صناعية للصيد قبل السبت. وعندما كثر السمك يوم السبت كعادتهم، كانوا يعلقون في الحبال والشباك بقية يوم السبت، وفي الليل كانوا يجمعون السمك بعد انقضاء السبت. وبسبب مكائدهم الشريرة عاقبهم الله تعالى بتحويلهم إلى قردة. وقد حذر الله تعالى من اتباع خطاهم، لأن ذلك يؤدي إلى سلوك أشبه بالحيوان، حيث يسعى المرء فقط إلى تحقيق رغباته الدنيوية بإساءة استخدام النعم التي منحت له. ولذلك لن ينال هؤلاء البهائميون راحة البال في الدنيا والآخرة، إذ لن يدركوا أهمية طاعة الله تعالى، وكيف أنها تؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة الأعراف، الآية 163. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم علانية ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك فتناهم بما كانوا يفسقون. وسورة النساء، الآية 47. أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت. من الضروري أن نفهم أن الله تعالى بما أنه يتحكم في كل شيء، بما في ذلك قلوب الناس الروحية دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم، الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. لذلك
يجب على المرء أن يتقبل عجزه عن النجاة من عواقب أفعاله، فيطيع الله تعالى بإخلاص، مستخدما النعم التي وهبت له كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. هذا سيضمن له حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح، ويستعد جيدا للمحاسبة يوم القيامة. هذا السلوك يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. أما إذا أصر على معصيته بإساءة استخدام النعم التي وهبت له، فسيصاب بحالة نفسية وجسدية غير متوازنة، ويوضع كل شيء وكل شخص في حياته على النحو الخاطئ، وبالتالي فإن سلوكه سيقوده إلى التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى لو كان يتمتع برفاهيات الدنيا. تتجلى هاتان النتيجتان بوضوح عندما يلاحظ المرء من يطيع الله تعالى بإخلاص ومن لا يطيعه. سورة النساء الآية 47. وكان أمر الله مفعولا. ثم حث الله تعالى علماء أهل الكتاب على ذنوبهم الكبيرة، بل وعلى جميع الناس، على التوبة النصوح، فباب المغفرة مفتوح للجميع حتى الممات. سورة النساء الآية 48. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. أجمع علماء المسلمين على أن الكفر هو الذنب الذي لا يغفره الله تعالى يوم القيامة. يغفر في الدنيا بالتوبة الصادقة وقبول الإسلام، أما من مات على الكفر فلا يغفر له يوم القيامة. أما بقية الذنوب التي لم يتب منها توبة صادقة فيغفرها الله تعالى يوم القيامة إن شاء. ولكن من المهم التنويه إلى أن الله تعالى يغفر لمن ينتهك حقوقه بسهولة، لكنه لا يجبر الناس على التسامح. ولأن العدل سيتحقق يوم القيامة، سيجبر الظالم على تسليم أعماله الصالحة لضحاياه، وإذا لزم الأمر سيأخذ الظالم ذنوب ضحاياه، وقد يكون هذا سببا في دخول الظالم جهنم. وقد حذر من ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 6579. مع أن الله تعالى يغفر الذنوب جميعها إلا الكفر يوم القيامة، إلا أنه لا ينبغي للإنسان أن يتمنى الخير، لأن ذلك سيشجعه على الاستمرار في معصية الله تعالى. فالتمني هو الإصرار على معصية الله تعالى مع توقع رحمته ومغفرته في الدارين، وهذا لا قيمة له في الإسلام. أما الرجاء الحقيقي فهو السعي في طاعة الله تعالى، وذلك باستعمال النعم التي أنعم الله بها عليه وتقويم سلوكه، ثم رجاء رحمة الله تعالى ومغفرته في الدارين. وقد ورد هذا الاختلاف في حديث صحيح في جامع الترمذي رقم 2459. لذا يجب على الإنسان أن يدرك هذا الاختلاف، وأن يرجو رحمة الله تعالى ومغفرته، وأن يتجنب التمني، لأنه لن ينفعه في الدنيا والآخرة. وأخيرا، قد يجد من يتبنى التمني نفسه أنه سيغادر هذه الدنيا بلا إيمان، إذ أصر على معصية الله تعالى بإساءة استخدام نعمه التي أنعم بها عليه. فالإيمان أشبه بنبتة رقيقة تحتاج إلى رعاية وعناية لتزدهر. وكما يحتاج النبات إلى غذاء كضوء الشمس والماء ليزدهر، كذلك يحتاج الإيمان إلى غذاء بالطاعات. فإذا أهمل المرء هذه الرعاية فقد يذبل الإيمان ويموت، مؤديا إلى خسارة فادحة. وإن حدث هذا فلن يغفر الله تعالى له يوم القيامة. سورة النساء الآية 48. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. قد تشير هذه الآية أيضا إلى الشرك الأصغر، وهو فعل الخير لغير غرض من غرض الله تعالى. وقد حذر منه حديث في سنن ابن ماجه رقم 3989. ولا يغفر له شركه فلا ينال جزاء في الدنيا ولا في الآخرة. وقد حذر منه حديث في جامع الترمذي رقم 3154. لذا يجب على المرء تجنب السلوكيات التي تؤدي إلى فقدان الثواب والعقاب في الآخرة، كالتمني والشرك الأصغر، وذلك بالتوبة الصادقة منها. والتوبة الصادقة هي الشعور الصادق بالندم وطلب المغفرة من الله تعالى،
ومن كل من ظلمه، ما لم يفضي ذلك إلى المزيد من المشاكل. ومن الضروري الالتزام الصادق بتجنب الأخطاء نفسها في المستقبل، وتصحيح أي حقوق انتهكت في حق الله تعالى أو حق الآخرين. بالإضافة إلى ذلك، يجب على المرء السعي في طاعة الله تعالى بإخلاص، مستخدما نعمه التي أنعم بها عليه وفقا للمبادئ الإسلامية. سورة النساء الآية 48. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله تعالى لا يغفر الكفر يوم القيامة لأنه يبطل غاية الحياة الدنيا. سورة الملك الآية 2. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. لو منح جميع الطلاب الذين يتقدمون للامتحان درجة النجاح حتى لو رسب بعضهم، لكان الامتحان بلا جدوى. فالمقصود من الامتحان هو التفريق بين من يستحق النجاح ومن يستحق الرسوب. فإذا أدخل الله تعالى الكافرين الجنة مع المؤمنين لساوى بين الفريقين، وهو ما يتنافى مع العدل والإنصاف. سورة الجاثية الآية 21. سورة رقم 45. أم حسب بالذين اقترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. مع أن الله تعالى رحيم، إلا أن رحمته لا تتعارض مع عدالته وإنصافه، لأن ذلك يؤدي إلى سلوكيات سلبية وهو بريء منها. إن عفى عن كل مجرم دون أن يعاقبه، فسينتقد قاضي الدنيا بشدة ويعزل من منصبه، فكيف يتوقع هذا السلوك من الله تعالى خير الحاكمين؟ في هذه الدنيا لا سبيل إلى النجاح الدنيوي إلا بالكفاح والجهد، كأن يصبح المرء طبيبا. ولأن دخول الجنة أعظم من أي نجاح دنيوي، فإنه يتطلب جهدا، وأقل جهد لدخول الجنة هو الإيمان، حتى وإن اقترف المرء مع إيمانه معاصيا. علاوة على ذلك، فإن الكفر عصيان صريح لخالقه ورازقه، ورفض واضح لغايته من الخلق. سورة الذاريات الآية 56. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من أنكر خالقه الله تعالى استحق أن يرفض يوم القيامة، ومن لم يحقق غاية خلقه استحق أن يرفض يوم القيامة، كما يوصف الاختراع الذي لا يحقق غاية خلقه بالفشل ويرفض. يعرض غير المسلم لعذاب أبدي في جهنم، لأن وجوده الزائل على الأرض مشوه بعدم إيمانه بالله تعالى، وهو ما يناقض وحدانيته الأبدية. وبالتالي فإن عواقب هذا الكفر باقية في الآخرة. علاوة على ذلك، لا ينبغي أن ينخدع المرء في الاعتقاد بأن مغفرة الله تعالى غير محدودة، فيجب أن يغفر أيضا الشرك. لكن الحقيقة هي أن المغفرة الكاملة لجميع الذنوب لا تنطبق إلا على من يؤمن بوحدانية الله تعالى. الشخص الذي لا يؤمن بوحدانيته بحكم التعريف لا يعتقد أن رحمة الله تعالى ومغفرته غير محدودة، لأنه أعطى القدرة على المغفرة والرحمة لشخص آخر. إما أن يؤمن المرء بوحدانية الله تعالى، وبالتالي يعتقد أن غفرته غير محدودة وبالتالي يمكن أن تتغلب على جميع ذنوبه، أو لا يؤمن الشخص بوحدانية الله تعالى، وبالتالي لا يؤمن بمغفرة الله تعالى غير المحدودة. إذا لم يعتقد أن مغفرته غير محدودة، فلن تنطبق عليه مغفته، وبالتالي فلن يغفر له شركه إلا إذا تاب توبة صادقة. وأخيرا، فإن من يختار الكفر سيشجع الآخرين على اتباعه، إذ سيبدو اختياره حرا وإن كان خداعا. ذلك لأن الحرية الحقيقية تؤدي إلى راحة البال، ومن يصر على معصية الله تعالى بإساءة استخدام النعم التي وهبت له لن ينال راحة البال، بل سيصاب بحالة نفسية وجسدية غير متوازنة، ويسيء تقدير كل شيء وكل شخص في حياته. وهذا سيؤدي إلى التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى وإن تمتع ببعض النعيم. ولكن بما أن هذا السلوك يمكن أن يظهر للعالم على أنه حرية، فسيتبعه كثير من الناس. ونتيجة لذلك، فإن من يختار الكفر بالله تعالى سيؤثر على كثيرين آخرين ليختاروا الكفر أيضا، ولذلك يستحق هذا الشخص مصيره في الآخرة. سورة النساء
الآية 48. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. في نهاية المطاف، بما أن الخلق كله ملك لله تعالى وتحت سلطته وحكمه، فلا خيار للإنسان إلا الامتثال لأحكامه. وكما أن المرء سيواجه المتاعب إذا لم يلتزم بقواعد الحكومة المسؤولة عن بلد ما، فإنه سيواجه المتاعب في كلا العالمين إذا لم يلتزم بقواعد مالك الكون. قد يستطيع المرء مغادرة بلد ما إذا لم يرضى بقواعده، لكنه لن يستطيع الفرار إلى مكان لا تطبق فيه قواعد الله تعالى وحكمه. قد يستطيع المرء تغيير قواعد مجتمعه، لكنه لن يستطيع تغيير قواعد الله تعالى. وكما أن صاحب البيت يقرر قواعده حتى لو اعترض عليها الآخرون، كذلك الكون لله تعالى، وهو وحده من يقرر قواعده سواء رضي الناس بها أم كرهوها. لذا يجب على المرء الامتثال لهذه القواعد لمصلحته. من أدرك هذه الحقيقة امتثل لأحكام الله تعالى وسعى في طاعته مستخدما النعم التي وهبه إياها على الوجه الذي يرضيه، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يمكن للإنسان إما أن يسعى لتعلم الحكمة الكامنة وراء أوامر الله تعالى ونواهيه حتى يفهم ما يفيده والمجتمع الأوسع وكيف يؤدي إلى راحة البال والبدن في الدنيا والآخرة، أو أن يعبد أهوائه ويرفض تعاليم الإسلام. ولكن من لم يمثل لأحكام الإسلام فعليه أن يعد نفسه لمواجهة عواقب اختياره في الدنيا والآخرة، ولن ينقذه أي اعتراض أو احتجاج أو شكوى. سورة الكهف، الآية 29. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إن اعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغثوا بماء كالمسخ يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرقده. سورة النساء، الآية 49. ألم تر هؤلاء. بداية هذه الآية إلى أهمية تجنب الموقف الأناني، حيث يفكر الشخص فقط في حياته الخاصة وخاصة مشاكله الخاصة. من يتصرف بهذه الطريقة لن يستفيد من دروس التاريخ العام وتاريخه الشخصي وأحوال من حوله. فالتعلم من هذه الأمور من أقوى السبل لتحسين سلوك الإنسان وتجنب تكرار التاريخ بما يحقق له راحة البال. على سبيل المثال، من يراقب الأغنياء والمشاهير وهم يسيئون استخدام النعم التي وهبوا إياها، وما ينتج عن ذلك من ضغوط نفسية واضطرابات نفسية وإدمان على المخدرات وميول انتحارية، رغم أنهم يعيشون لحظات من المرح ويستمتعون برفاهية الدنيا، سيعلمه ألا يتبع خططهم بإساءة استخدام النعم التي وهبها إياهم، وسيقتنع بأن راحة البال لا تكمن في امتلاك الكثير من الدنيا. أو عندما يراقب المرء مريضاً، ينبغي أن يشجعه ذلك على شكر صحته الجيدة واستخدامها بشكل صحيح قبل أن يفقدها هو أيضاً. لذلك يشجع الإسلام المسلمين باستمرار على أن يكونوا منتبهين بدلاً من أن يكونوا منشغلين بشؤونهم الخاصة لا يهتمون بأي شيء آخر. سورة محمد، الآية 10. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. كما سبق التحذير، فإن من تعلق بالتمني سيصر على معصية الله تعالى. وقد تعلق أهل الكتاب بالتمني ظنا منهم أنهم أحباب الله تعالى وخاصته. سورة المائدة، الآية 18. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. يزعمون أن المغفرة والرحمة مضمونة لهم مهما كانت أعمالهم. سورة النساء، الآية 49. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم متطهرون. للأسف تبنى كثير من المسلمين هذا التصور الخاطئ. يعتقد هؤلاء الجهلة أنهم لكونهم من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيغفر لهم مهما كانت أفعالهم. الجاهل الذي لا يتعلم العلم الشرعي ويعمل به يظن أن سنة الله تعالى ستتغير لهم كما ظن أهل الكتاب، أي أنه مع أنه عاقب الأمم السابقة التي عصت الله باستمرار، إلا أنه يعتقد أن هذه السنة ستتغير لهم.
لكنهم يجهلون أن سنة الله تعالى لا تتغير لأحد ولا لأي أمة. سورة فاطر الآية 43. فهل ينظرون إلا سبيل الأولين ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. كما ذكرنا سابقا، عندما يتبنى المرء التمني فإنه يعر نفسه لخطر فقدان إيمانه. ظن أهل الكتاب الذين تبنوا التمني أنهم ما زالوا مؤمنين مع كفرهم، ولذلك زعموا بجرأة أنهم سيدخلون الجنة حتى لو تعرضوا أولا لعقاب بسيط. سورة البقرة الآية 80. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أن تقولون على الله ما لا تعلمون. للأسف تبنى بعض المسلمين نفس الموقف، إذ يظنون أنهم مضمونون مغادرة الدنيا بإيمانهم، فيعتبرون أنفسهم طاهرين وناجين. سورة النساء الآية 49. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم متطهرون. لكن الله تعالى يبين أن الطهارة تكمن في تأييد اللفظ بالفعل، وهذا يعني إخلاص طاعة الله تعالى باستعمال النعم التي أنعم بها عليهم، كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. هذا السلوك يضمن نقاء النية والقول والعمل، ويؤدي بدوره إلى راحة البال في الدنيا والآخرة، من خلال تحقيق حالة ذهنية وجسدية متوازنة، ووضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياتهم، مع الاستعداد الكافي للمحاسبة يوم القيامة. سورة النساء الآية 49. بل الله يزكي من يشاء سواء اختار المرء طريق الطهارة أم لا، فسيواجه عواقب اختياره في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 49. ولا يظلمون خيطا في نواه. كما ذكرنا سابقا، فإن من يتوهم أن له صلة خاصة بالله تعالى وأن له ضمانا بالنجاة حتى لو أصر على معصيته، ينسب الظلم والجور إلى الله تعالى، ويزعم أن الله تعالى سيساوي المسيء منهم بالمحسن. سورة الجاثية الآية 21. أم حسب الذين اقترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. هذا الاعتقاد الخاطئ والمسيء لله تعالى كاف لهلاك الإنسان. سورة النساء الآية 50. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى بذلك إثما مبينا. لذا يجب على المرء تجنب تبني اعتقاد خاطئ بشأن الله تعالى، وذلك بمعرفة صفاته وأسمائه الإلهية التي نوقشت في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا يضمن الإيمان بالله تعالى بالطريقة الصحيحة، وهذا يضمن أنهم يطيعونه بإخلاص من خلال الاستخدام الصحيح للنعم التي أنعم بها عليهم، كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. في حين أن من يظل جاهلا بصفات الله تعالى وأسمائه الإلهية سيتبنى اعتقادا خاطئا به لا يؤدي إلا إلى معصيته، مثل التفكير في التمني. على سبيل المثال، من يفهم بشكل صحيح أن الله تعالى غفور سيسعى إلى طاعته بإخلاص ويأمل أن يغفر ذنوبه، ولكن من يعتقد خطأ بمغفرة الله تعالى سيصر على معصيته معتقدا أنه سيغفر له. ثم ينتقد الله تعالى من يبتدع البدع والبدع التقليدية ويتجاهل التعاليم الإلهية التي أنزلها عليهم. سورة النساء الآية 51. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالخرافات والأوهام. على وجه التحديد، تبنى بعض علماء أهل الكتاب عادات ومعتقدات غريبة تتعارض مع تعاليمهم الإلهية من أجل مكاسب دنيوية مثل القيادة والمال. وللأسف يتصرف كثير من المسلمين بنفس الطريقة، حيث يغرقون في البدع الدينية والثقافية ويقدمونها على التعاليم الإسلامية. يجب تجنب هذا الموقف. يجب على المرء أن يلتزم التزاما صارما بمصدر الهداية، القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتجنب جميع مصادر المعرفة الدينية الأخرى. كلما زاد المرء في العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، حتى لو أدت إلى أعمال صالحة، قل عمله على مصدر الهداية، مما يؤدي بدوره إلى الضلال. ولهذا السبب حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن أبي داود
رقم 4606 من أن أي أمر لا يتجذر في مصدر الهداية سوف يرفضه الله تعالى. علاوة على ذلك، كلما اعتمد المرء على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، زاد اعتماده على ما يخالف تعاليم الإسلام، وهكذا يضل الشيطان الناس تدريجياً. على سبيل المثال، ينصح من يواجه صعوبات بممارسة بعض التمارين الروحية التي تتعارض مع تعاليم الإسلام وتتحدثها، ولأن هذا الشخص جاهل ودأب على الاعتماد على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، فإنه يقع بسهولة في هذا الفخ ويبدأ بممارسة التمارين الروحية التي تتعارض مباشرة مع تعاليم الإسلام، بل ويبدأ بالاعتقاد بأمور عن الله تعالى والكون تتعارض مع تعاليم الإسلام أيضاً، مثل الاعتقاد بأن الناس أو المخلوقات الخارقة للطبيعة قادرة على التحكم في مصيرهم، لأن معرفتهم مستقاة من غير مصدر الهداية. بعض هذه الممارسات والمعتقدات الضالة كفر صريح، مثل ممارسة السحر الأسود. سورة البقرة الآية 102. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. لذا قد يفقد المسلم إيمانه دون أن يشعر، إذ اعتاد العمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية. ولذلك فإن العمل بالبدع التي لا تستند إلى هذين المصدرين هو اتباع لخطى الشيطان. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. عموماً، يصل المصر على البدع إلى حد يظن فيه نفسه على صواب، فيصر على نقد المسلمين الملتزمين بتعاليم مصدري الهداية، القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة النساء الآية 51. ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. في السنة الثالثة من هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، زار كعب بن الأشرف، عالم يهودي وعدو للإسلام، مكة ليزيد من تحريضهم على الإسلام. سأله أحد شيوخ مكة غير المسلمين: أيهم أهدى وأرحم عند الله تعالى، عبدة الأصنام في مكة أم النبي محمد صلى الله عليه وسلم والإسلام؟ فأجاب كعب بأن عبدة الأصنام في مكة أهد. وكان هذا جوابا حمقا، فهو عالم يهودي يعلم يقينا أن عبادة الأصنام بعيدة عن الرشد. وفي هذه المناسبة أنزل الله تعالى سورة النساء الآية 51: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يصدقون بالخرافات والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. وقد تقدم هذا في كتاب السيرة النبوية للإمام ابن كثير جيم 3 صاد 7. هذا الحدث يحذر من التنازل عن دين المرء من أجل مكاسب دنيوية، فالأشياء الدنيوية التي يحصل عليها المرء من خلال هذا السلوك كالثروة ستصبح مصدر توتر ومتاعب وبؤس له، حتى لو لم يكن ذلك واضحا له، ونتيجة لذلك لن ينال راحة البال أبدا، حتى لو عاش لحظات من النعيم ونال نعيما دنيويا. سورة التوبة الآية 82: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. وسورة طه الآيات من 124 إلى 126: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. علاوة على ذلك، فقد حذر حديث في سنن ابن ماجه رقم 253: من أساء استخدام العلم الشرعي عمدا من النار. وتربط الآيات التالية هذا السلوك بالكفر. سورة آل عمران الآية 19: وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغية بينهم ومن يكفر بآيات الله. هذا لأن من يسيء فهم التعاليم الإلهية عمدا يسيء استخدام النعم التي منحت له. هذا السلوك يسمم إيمانه وقد يميته دون أن يدرك. من المهم أن نفهم أن الإيمان كالنبات الذي يجب حمايته من الذنوب ليبقى، وكما أن النبات الذي لا يحمى من الأذى يموت،
فكذلك قد يموت إيمان المرء إذا لم يتجنب الإصرار على المعصية. لذلك من الضروري أن يتجنب المسلمون سوء فهم التعاليم الإلهية عمدا لإشباع رغباتهم الدنيوية، فقد يغادرون هذه الدنيا دون إيمانهم، وهذه أعظم خسارة، إذ سيواجه هذا الشخص ضغوطا وصعوبات ومصاعب في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 52. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ثم ينتقد الله تعالى من يفسرون المعرفة الإلهية عمدا سعيا وراء منافع دنيوية، متسائلا عن براءة ذمتهم من العقاب، إذ يملكون زمام الأمور في الكون فيتصرفون كما يشاءون. سورة النساء الآية 53. أم لهم نصيب من الملك؟ ثم يبرز الله تعالى جشعهم. يعلم الله تعالى أنهم لو سيطروا على خزائنه لما أعطوا الناس شيئا خوفا من فقدانه. سورة النساء الآية 53. ثم لا يعطون الناس مثقال نوى. عموما قد يدفع الجشع المرء إلى إهمال واجبه في أداء الصدقة الواجبة، مما يؤدي في النهاية إلى الهلاك في الدنيا والآخرة. ويوضح حديث هام من صحيح البخاري رقم 1403 هذه النتيجة بتحذير من يهمل في أداء الصدقة الواجبة أن يواجه يوم القيامة ثعبانا ساما كبيرا يلدغه مرارا وتكرارا عقابا له على تقصيره. سورة آل عمران الآية 180. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم، ستطوى أعناقهم بما منعوه يوم القيامة. إذا منع الطمع المرء من الصدقة فقد لا يكون ذلك محرما، ولكنه بالتأكيد ليس مدعاة للفخر، فهو يتناقض مع صفات المؤمن الحق. فالبخيل في جوهره يبتعد عن الله تعالى وعن الجنة وعن الناس، ويقترب من النار. ويرد هذا التحذير في حديث وارد في جامع الترمذي رقم 1961. قد يدفع الجشع الإنسان إلى استغلال النعم التي وهبت له كالوقت والمال لمصالحه الشخصية فحسب، وكثيرا ما يغفل عن أن السعادة الحقيقية والنجاح في الدنيا والآخرة يكمنان في استغلال ما وهب له بما يرضي الله تعالى، وهو المالك الحقيقي لجميع النعم وواهبها. يميل الجشع إلى الانشغال بحقوقه، مهملا بسهولة حقوق الله تعالى وحقوق الآخرين. قد يسبب هذا الموقف ضغوطا ومتاعب في الدنيا والآخرة، إذ لا يدرك تماما حقوق الله والعباد، معتقدا أن الآخرين يهملون حقوقه. علاوة على ذلك قد يؤثر الجشع على الآخرين ليتصرفوا بجشع ليخفي سلوكه. لذلك من الحكمة تجنب الجشعين، لأن تفكيرهم قد يؤدي بك بسهولة إلى نفس الطريق. ثم ينتقد الله تعالى حسد أهل الكتاب للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. سورة النساء الآية 54. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ كان أهل الكتاب يحسدون النبي محمد صلى الله عليه وسلم على أنه من نسل النبي إسماعيل عليه السلام، بدلا من أن يكون من نسل أخيه النبي إسحاق عليه السلام كما كانوا، ولأن دينهم قد تمحور حول أهمية النسب الذي منحهم في نظرهم تفوقا على سائر البشر. لم يستطيعوا قبول النبي صلى الله عليه وسلم من نسل مختلف واتباعه، وهذا من شأنه أن يحطم عقدة التفوق التي اختلقوها. أما غير المسلمين في مكة فلأنهم كانوا متقنين للغة العربية، فقد علموا أن القرآن الكريم ليس كلام مخلوق، ولأنهم قضوا 40 عاما مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل نبوته، فقد علموا أنه ليس بكاذب. سورة يونس الآية 16. لأني عشت بينكم عمرا قبل ذلك أفلا تعقلون؟ لم يستطع أشراف مكة من غير المسلمين قبول النبي محمد صلى الله عليه وسلم واتباعه وهو يتيم فقير، مع أنه من أشرف القبائل. ورغبتهم في القيادة والسلطة والثروة حسدوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما بعث ومنحه القيادة والفضل على الخلق أجمعين. سورة النساء الآية 54. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟
الحسد من كبائر الذنوب التي يجب اجتنابها مهما كلف الأمر، فهو من كبائر الذنوب إذ يتحدى الحاسد اختيار الله تعالى مباشرة، فيتصرف كما لو أن الله تعالى قد أخطأ بمنحه نعمة معينة لشخص آخر بدلا منه. ومن يسمح لحساده بأن يحارب من يحسده قولا وفعلا فإنه يهلك أعماله الصالحة. وقد حذر من ذلك في حديث سنن ابن ماجه رقم 4210. والحسد المشروع هو أن يتمنى المرء أن ينال نعمة مماثلة لشخص آخر دون أن يضيع ما وهب له. ومع أن هذا النوع مشروع إلا أنه محمود في الدين ومذموم في الدنيا. فعلى سبيل المثال أوصى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بحالتين من الحسد المشروع والمحمود في حديث صحيح مسلم رقم 1896. فمن يحسد من يحسن استعمال علمه ويعلمه لغيره فإنه يحسد. والشخص الآخر الذي يمكن أن نحسد عليه هو من يحصل على المال الحلال وينفقه فيما يرضي الله تعالى. يجب على المرء أن يتجنب الحسد بإدراك أنه من كبائر الذنوب ويخالف شرع الله في الرزق، وأن الله يعطي كل ذي حق ما يرضيه. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لذا بدلا من حسد الآخرين عليهم التركيز على استخدام النعم التي أنعم الله عليهم بها فيما يرضي الله تعالى، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا يؤدي إلى مزيد من البركات وراحة البال والتوفيق في الدنيا والآخرة. سورة إبراهيم الآية 7. ولئن شكرتم لأزيدنكم. وسورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أما الحسد فلا يؤدي إلا إلى نسيان طاعة الله تعالى، مما يؤدي إلى الفتن في الدنيا والآخرة. سورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يجب على المسلم المحسود أن يصبر على أفعال الحاسد لفظيا وجسديا، وأن يدافع عن نفسه في حدود الإسلام فقط. الصبر يعني تجنب الشكوى بالقول والفعل والتمسك بطاعة الله تعالى، وذلك باستخدام النعم التي أنعم بها عليه فيما يرضيه، كما هو مبين في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هكذا يستعيذ بالله تعالى من الحاسد. سورة الفلق الآيتان 1 و5. قل أعوذ برب الفلق ومن شر حاسد إذا حسد. فيحميهم الله تعالى من آثار حاسدهم السيئة، وإن لم يكن ذلك ظاهرا لهم، لأن الله تعالى يعمل بعلمه وحكمته اللامتناهية لا بتفكير الناس المحدود جدا. ثم عاب الله تعالى على أهل الكتاب حسدهم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، إذ لم يكن ذلك من طبعهم. وقد أنعم الله تعالى على جدهم النبي إبراهيم عليه السلام بنعم عظيمة ورثوها. سورة النساء الآية 54. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله ولقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. لقد فضل الله تعالى أهل الكتاب على سائر الأمم بفضل التعاليم الإلهية والهدى الذي وهبهم إياه أسلافهم الصالحين، ومنهم عدد لا يحصى من الأنبياء عليهم السلام. وكان القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم آخر وأعظم نعمة أنعم الله بها على البشرية من خلال جدهم النبي إبراهيم عليه السلام. ولذلك كان ينبغي لهم ألا يحسدوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بل أن يتخذوا الإسلام فخرا لهم ولسائر البشرية. سورة النساء الآية 54. ولقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. ذكر الله تعالى العرب وأهل الكتاب في المدينة المنورة بأنه على الرغم من فخرهم بانتمائهم إلى النبي إبراهيم عليه السلام، فإن بركات الله ورحمته الحقيقية لن تنالهم إلا بطاعته الصادقة. هذه الطاعة تعني قبول تعاليم الإسلام واتباعها بإخلاص،
والاعتراف بحقيقة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم. بالإضافة إلى ذلك، تعمل هذه الآية بمثابة تذكير مؤثر للعرب غير المسلمين وأهل الكتاب بأنهم باختيارهم رفض حقيقة الإسلام التي لا يمكن إنكارها، فقد تخلوا عن حقهم في إرث جدهم النبي إبراهيم عليه السلام. بدلاً من ذلك، سيعهد بهذا الإرث إلى أولئك الذين جسدوا تعليمه حقاً، أي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع رفاقه رضوان الله عليهم. إذا استمر العرب غير المسلمين وأهل الكتاب في معصيتهم، فقد فاتتهم بركات إرث النبي إبراهيم عليه السلام في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 54. ولقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بشكل عام، قد يشير الكتاب إلى الشريعة، وهي مدونة سلوك يجب على الناس الالتزام بها ليحسنوا استخدام النعم التي وهبوها لهم. هذا يضمن لهم راحة البال وأداء حقوق الله تعالى وحقوق الناس، وبالتالي يضمن هذا القانون نشر السلام والعدل في المجتمع. الحكمة ضرورية لأنها تعلم الناس كيفية تطبيق معارفهم، كالشريعة مثلاً، تطبيقاً صحيحاً بما يعود بالنفع عليهم وعلى الآخرين في الدنيا والآخرة. كل من الشريعة والحكمة ضروري لبناء مجتمع عادل وسلمي. فالشريعة بدون حكمة يسهل تفسيرها، إذ قد يجد الناس ثغرات فيها ليظلموا الآخرين. الحكمة بدون الشريعة تدفع الناس إلى تبني مدونة سلوك تتوافق مع تعريفهم لما هو صحيح ومستقيم. وكما ذكرنا سابقاً، فإن جميع مدونات السلوك التي وضعها البشر لن تؤدي إلى راحة البال أبداً بسبب نقص المعرفة والخبرة وبعد النظر والتحيز، سواء أكان مقصوداً أم غير مقصود. لذلك فإن الحكمة بدون القانون تمنع أيضاً من تحقيق راحة البال، وتمنع انتشار السلام والعدالة داخل المجتمع، حيث يفشل الناس في الوفاء بحقوق الآخرين. ثم ينذر الله تعالى الناس قديماً وحديثاً بأن في هذه الدنيا طريقين فقط: طريق قبول التعاليم الإلهية والعمل بها، مما يضمن لهم حسن استخدام النعم التي أنعم الله عليهم بها، ويضمن لهم حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضعون كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح في حياتهم، ويستعدون جيداً للحساب يوم القيامة. وهذا السلوك يؤدي إلى راحة البال في كلا العالمين. سورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والطريق الثاني هو رفض التعاليم الإلهية وتجاهلها، وبالتالي إساءة استخدام النعم الممنوحة. وهذا يؤدي إلى اختلال التوازن النفسي والجسدي، ويفقد الإنسان توازنه في كل شيء وكل شخص في حياته، ويمنعه من الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. وهذا الطريق يؤدي إلى التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى وإن تمتع برفاهية الدنيا. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. وسورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وسورة النساء الآية 55. فمنهم من آمن به ومنهم من كرهه. أينما كان الطريق الذي اختاره المرء طريق راحة البال أو طريق التوتر، فسيحاسب على كل نية وقول وعمل في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 55. وكفى بجهنم سعيرا. لذا يجب على المرء تجنب سلوك طريق التوتر بإساءة استخدام النعم التي وهبت له، فما يواجهه من توتر ومتاعب وصعوبات في الدنيا إلا جزء بسيط من عذاب الآخرة. كما ذكرنا سابقاً، فإن المسلم الذي يصر على معصية الله تعالى بإساءة استخدام النعم التي وهبت له معرض أيضاً لخطر سيم بفقدان إيمانه قبل رحيله عن الدنيا. من الضروري إدراك أن الإيمان أشبه بنبات يحتاج إلى رعاية بالطاعات لينمو ويدوم. فكما أن النبات الذي يحرم من ضوء الشمس والرعاية يذبل ويموت،
فكذلك إيمان الإنسان قد يذبل ويموت إذا لم يؤيد بالطاعات، وهذا يؤدي إلى الخسارة الكبرى. سورة النساء الآية 56. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. بما أن الله تعالى قادر على كل شيء، فهذه النهاية لا مفر منها. وبما أن الله تعالى يعلم كل شيء، فهو يعلم من يستحق هذه النهاية ومن لا يستحقها. سورة النساء الآية 56. إن الله كان عزيزا حكيما. أما من يحقق إيمانه بالله تعالى محسنا استعمال النعم التي أنعم بها عليه كما وردت في التعاليم الإسلامية، فينال راحة البال في الدنيا ويضاعفها له في الآخرة أضعافا لا تحصى. سورة النساء الآية 57. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ولما كان الالتزام بطاعة الله تعالى يخالف أهواء الآخرين، فإن المسلم يفقد رفقاءه في الدنيا بسبب طاعته لله تعالى. ولكن عليه أن يثبت على طاعة الله تعالى، فإنها تؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة، ويعوضه الله عن فقد أهل الدنيا بأهل خير وأزك. سورة النساء الآية 57. لهم فيها مطهرون متشابهون في خلقهم وسندخلهم ظللا مدحورا. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.